يصمد أكثر؟ من يقاوم أكثر؟ من يثبت أكثر؟ ولذلك أنا أدعو الناس أن تخرج في كل وقت تستطيع أن تخرج فيه، باش تصبح الحياة بالنسبة إليهم جحيم والإنهاك كامل. وعندما لا يستطيعون أن يفعلوا ويصبحوا في حالة إنهاك، يصبحوا في حالة قلق وغضب، يفقدوا أعصابهم أكثر، تصير خصومات كبيرة بيناتهم داخل. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا راكم عقلتوا قرزيه، هذا المسيح الدجال زيطوط يحرض الجزائريين على الخروج في اي وقت اي مكان، وزعما ويضربوا القانون، يضربوه بكوتبي كي نقولوا حنايا، زعما ما يستعرفوش بالقانون، يعفسوا في القانون ويديهم للهلاك. انا عندي غير كلمة صغيرة نوجه لهذا المسيح الدجال، نقول له علاش انت ما تخرجش دير مسيره في لندن مع الانصار نتاعك، وباش هكا تساند الناس هذو اللي تحرض فيهم. ولندن هي جاية في بلد حقوق الانسان وحريه التعبير، وخرج. انا ما شفناكش خرج، حنا شفناك كل يوم تهضر في bibliothèque مجمع مرح، كي قالك الاخر تشرب القهوة ولا لاتاي، وتتحرض في الناس، ولاد الناس مساكين يتعرضوا للاهانات والخوف، وانت تعطيهم ال courage، تقول لهم انتم الاحرار، انتم الاحرار، انتم خرجتوا من السلالة تاع بالمهيدي والى اخره. ونوريكم في الفيديو واحد من الاحرار اللي يهدر عليهم هذا المسيح الدجال، يعاير في الشرطة ويسب فيها، ومن حكموا الشرطة نشوفوا كي ولا يدير كي الشيره، ولا يدير كي البنت، ولا غير يحلل ويحلل ويعاود ويقول لهم سامحوا لي. نشوفوا الفيديو ونخليكم ان شاء الله معاه في فيديو اخرى ان شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه هي الفيديو تاع الاحرار نتاع زيطوط. شوفوا هذا عربي بن مهيدي، الاحرار تاع زيطوط. شوفوا الشجاعة، شوفوا الشجاعة. نستعرف بيك، نستعرف بيك، راجل راجل. دوك نشوفوا كي تولي كي الشيره كي البنت. شو ها الاحرار تاع زيطوط. عاير عاير يا الراجل، عاير. ماشي عسكرية، ماشي عسكرية، دولة مدنية. اسمع، هاي هاي الصباح بركة الآن حشرونا. شو اخواتي كيف غادي يولي يدير. شو والله ما انا عارفين يا ولاد الحركة، يا ولاد القومية. سمعوا شو هضره تاع زيطوط يعاودها بصح. شو ايوا حكمها البوليس. الحركة قال شو حنا ولاد الحركة شندي غادي نديروا لكم. بصح ما درت والو انا. لطيف. شو رجاله. الله يحفظك، يقول البوليس الله يحفظك. ها لطيف رجاله. او هذا ماشي قوات خاصة تاع دولة راه طاحت عليكم، هذا غير بوليسي ولد بلادك، هاك تقول له الله يحفظك ما درت والو. نتكلوا عليكم يا ما تدخلوا لنا l'armée، طيحوا لنا l'armée، تكلوا عليكم احرار يا خو، ما درت والو يا الشاف. تحيا الاحرار يا زيطو، تحيا الاحرار، ما درت والو. اوه ربي، وراك بالبهيدين كل شفتهم، انت تقتلهم بيدك. oui زيطو تاكل عليهم الرجال، تاكل عليهم، هذا هو السند نتاعك، عليها تقول لهم خرجنا على فلسطين، لا حول ولا قوة إلا بالله. الكذب، سلك روحك. البوليسي قال له لازم لك تصريح. البوليسي هضر معاه بالعقلية، لا قم على والو. قرانا ولد بيجارة. لما نتسالى عليا والله ما يديروا لك حاجة، والله غير العشية غادي تلقوا عندي. اصبر لولو، اصبر اصبر. اوكي وين كنت حطوه؟ هذا هو الشجاعة، هذه هي الشجاعة، هذا هو الناس اللي راه يتكل عليهم زيطوط ويدمر فيهم الهوية. يا المسيح الدجال خرج خرج ودير مسيره ووري الشجاعة تاعك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.